بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير، مرحبا بكم في معلومات الإكسال الصباحية. اليوم راح نوري لكم فرق بسيط لكنه مهم بزاف بين طريقتين لإدخال تاريخ اليوم في الإكسل. كاين اللي يستعمل الاختصار على لوحة المفاتيح contrôle plus point virgule، و même temps كاين اللي يفضل الدالة aujourd'hui. واش الفرق بيناتهم؟ هذا اللي راح نشوفوه دركا. خليك معايا حتى النهاية باه تفهم وكتا تستعمل كل وحدة بطريقة صحيحة. صح، اليوم راح نتعرفوا على اختصار سحري على لوحة المفاتيح والمهام تاعو بالضبط. est-ce que على بالك باللي كي تضغط على المفتاحين en même temps هذو contrôle و point virgule en même temps يمدلك تاريخ اليوم الحالي تلقائيا داخل الخلية؟ شوف معايا، شوف معايا، نعبزو على contrôle بشرط لوحة المفاتيح تاعك تكون en français باش يظهرنا هاد point virgule هنايا. نروحو contrôle، نروحو ال contrôle مثلا. اول حاجه تروح تسيليكسيوني. احنا قلنا في الاكسل قبل ما تمانيبيلي ودير اي حاجه لازم تروح تسيليكسيوني الخليه اللي راح تخدم عليها ومن بعد تمانيبيلي et après تمانيبيلي. درك حنايا واش نديرو؟ قلنا نلضو en même temps على القفله contrôle والقفله وين كاينه فيها point virgule. نروحو نسيليكسيونيو اول حاجه، نروح نسيليكسيوني اول حاجه مثلا هنا، نروحو نعبزو على القفله contrôle ونبقاو معبزين sans بلا ما رولاشيو، بلا ما نحيو صبعنا منا، ونروحو نعبزو على القفله وين كاينه point virgule. Automatique يظهر لنا، hop، automatique يظهر لنا التاريخ الحالي داخل الخلية في هذا التاريخ. لكن في هذا التاريخ يبقى قيمة ثابتة، ما يتأكتياليزاش اوتوماتيك كل يوم. مثلا الغدوة ان شاء الله اذا حليت نفس الملف هذا نبقى نلقى نفس التاريخ، نلقى نفس التاريخ تاعنا هذا، ما يتأكتياليزاش. مثلا ما يكونش 6 غدوة، 6 اكتوبر، يبقى 5. بعد غدوة نعاود نفتحو نلقاو 5، وهذا لقينا فيه شوية عيب. Mais كاين اللي حاب التاريخ يتحدث وتأكتياليزا اوتوماتيك، نقول له كاين حل واحد اخر. واش هو؟ واش هو الحل تاعنا باه نبقاو نوكتياليزيو التاريخ تاعنا؟ تروح اول حاجه قلنا تسيليكسيوني، par exemple انا نروح نسيليكسيوني هنا، حبيت هنا يظهر لي التاريخ تاعي، تروح تسيليكسيوني la cellule تاعك اول حاجه اللي حبيت يظهر فيها التاريخ تاعك. وثاني حاجه واش تروح دير؟ دير علامه تساوي. هذه على بالك la formule، هذه formule، مادام formule تبداها بتساوي، دير علامة تساوي وتروح تكتب aujourd'hui. Aujourd'hui بالطريقة هذه تلقاها مدها لك automatiquement، لانه الدالة هذا راهي مخزنة في بنك المعلومات ولا في la base de données تاع الاكسل. تروح دير عليها، تروح هنايا عليها ودير double clic، تظهر لنا بالشكل هذا. تروح انت واش دير؟ تزيد القوس parenthèse، تزيد ودير entrée، hop، يظهر التاريخ تاعنا هنايا. وهكذا يكون عندك تاريخ اليوم dynamique. تسمى باش يبقى التاريخ تاعنا يتوكتياليزا نروحو نديرو la formule aujourd'hui، كي ما يتوكتياليزاش نروحو نديرو contrôle plus point. هكذا بهذه الطريقة ب la formule aujourd'hui يكون عندك تاريخ اليوم dynamique. مثلا ال fichier هذا تروح تفتحو غدوة يولي 6/10، بعد غدوة يولي 7/10، وهكذا يتوكتياليزا كل نهار، chaque jour يتوكتياليزا. ابدا جرب الاختصار هذا وشارك النتيجة في التعليقات. ما تنسوناش تدعونا دعوة خير. سلام.